مرحبا بكم في قناة معاني الأسماء. إن فهم ومعرفة السمات الشخصية للآخرين يساعدنا على التعامل معهم، ولكل أحد منا هذه الصفات والسمات لها معنى ودلالة في شخصيتنا. ولذلك نحن نقدم لكم اليوم معنى وصفات اسم فهمي. معنى اسم فهمي: فهمي اسم علم مذكر عربي، وهو منسوب إلى الفهم، معناه السريع الاستيعاب والمدرك للأمور بالعقل، العارف والملم بكل الأمور. يقال رجل فهيم، أي سريع الإدراك والإحاطة بالشيء. صفات حامل هذا الاسم: إنسان جريء في تعامله مع الآخرين، يحب القيام بأعمال تجعله معروفا في محيطه، ينجذب نحو المزيد من المعلومات وسعة الاطلاع، يميل أحيانا للتدخل في الشؤون الخاصة للآخرين. هل تجد أن هذه الصفات تتوافق مع من يحمل اسم فهمي؟ ما هو الاسم الذي ترغب أن نكتب عنه في المرة القادمة؟ شاركنا بتعليقك. لا تنسى الاشتراك معنا في القناة ليصلك كل جديد، وشكرا على المتابعة.